مرحبا، كيفكن؟ رجعنا لكم فيديو جديد على قناة إسلام وباربي. مثل ما قلت لكم من توي صورت لكم فيديو ونحن عم نسوي ال lunch box. لا تنسوا تحطوا like، اشتراك عليه لأن كل نحن بنحبكم كتير. يلا. هلا اسلامو. قربت اوصل على المدرسة. توصل هلا. طلع شعراتي. شو شعراته؟ سوينا لنا قرن، حطيت لها رباطات. اسلامو وصلت وين؟ عند الجامع. شوفوا عم تركض، مستعجلة مستعجلة. وصلت وين؟ هون وصلنا هلا شينا ونوصل المدرسة. خليكن معانا. ها؟ يلا اسلامو، ايش في يا يوب؟ انطلقت انطلقت انطلقت. هدي هدي، استنيني. وصلت قبلك. انتي سريعة جدا. اسلامو. وصلت عند المدرسة. شو؟ هيك المدرسة وهي اسلام مو جاية تاخد اشو؟ عصير ومي. ليش؟ لاني ما اخذت. وين؟ ضيعناها. ضيعنا، نشوفها هون. لا okay، وين المي؟ طيب كمان المي ناخد كمان علبة. كو يا اسلامو، عندنا من هيك شفنا في عالم عم تبيعوا بالشارع هيك حلويات وشي. اشتريت منفوش وشوكولاتة، هي بنحط بقلبها شوكولاتة. هلا عم نوصل المدرسة. شوفوا هيك المدرسة وهي اسلامو. يلا اسلامو، عشرة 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 عشرة. سكرت المدرسة. لا لسه مفتوحة. دخلنا 5 دقايق عن المدرسة. ليش؟ عشان تظبيط شعر اسلام وتلبيسه. لا نسوي موديل، ما لحقنا. لحقنا نسوي لكم موديل بشعرها. ما تدخل على صفها. يلا اسلامة bye، نشوفكم في فيديو جديد. Bye.